السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. في الكثير من القصص الخيالية وفي عالم الأعمال السينمائية، نرى مخلوقات غريبة والكثير منها تكون حيوانات خرافية أو أسطورية. ومع مرور الزمن صدق آخرون هذه الأساطير، لدرجة أنهم أصبحوا يؤمنون بوجودها ويبحثون عن هذه الكائنات. لكن ماذا لو كانت هناك بعض هذه الكائنات القريبة جدا من هذه الأساطير، من التنين والكراكن ووحوش البحار؟ فمعنا في هذا الفيديو 10 من الكائنات الأسطورية الحقيقية موجودة بالفعل والتي لها صفات فوق العادة. فهيا بنا لنتعرف عليها. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. الخلد نجمي الأنف. ويعيش الخلد ذو الأنف النجمي في مناطق الأراضي المنخفضة الرطبة، ويأكل اللافقاريات الصغيرة مثل الحشرات المائية والديدان والرخويات، وكذلك البرمائيات الصغيرة والأسماك الصغيرة. ويفضل الخلد ذو الأنف النجمي المناطق والمستنقعات الرطبة وقيعان الجداول والبرك. ويحفر خلد الأنف النجمي أنفاقا سطحية ضحلة للبحث عن الطعام. وينشط خلد الأنف النجمي ليلا ونهارا ويظل نشطا في الشتاء. ولوحظ أنه يحفر نفقا عبر الثلج ويسبح في الجداول المغطاة بالجليد. وأنف الخلد النجمي عبارة عن عضو حركي حسي متخصص للغاية، ويتكون من 22 من الزوائد اللحمية الشبيهة بالأصابع، وهي في حركة مستمرة بينما يستكشف الخلد بيئته. ويبلغ قطر النجم سنتيمترا واحدا. ويعتمد الخلد ذو الأنف النجمي بشكل كبير على المعلومات الميكانيكية لأنفه للعثور على فريسته والتعرف عليها دون استخدام البصر، نظرا لأن له عيون صغيرة وعصب بصري صغير. وغالبا ما يتم التعرف على هذا العضو من خلال حساسيته العالية، وسرعة رد الفعل في غضون 8 ملي ثانية فقط. ويمكنه أن يقرر ما إذا كان هذا الشيء صالحا للأكل أم لا. وهو السبب الذي تم تسجيل الخلد ذي الأنف النجمي في موسوعة جينيس للأرقام القياسية. فهو أسرع باحث عن الطعام في العالم. رقم 9. قرود الأوكاري القرمزية الصلعاء. وهو الاسم الشائع لقرود العالم الجديد من جنس الكاكاجو. والأوكاري الأصلع القرمزي هو قرد صغير يتميز بذيل قصير جدا ووجه قرمزي ورأس أصلع. وتعتبر قرود الأوكاري غير عادية بين قرود العالم الجديد، من حيث أن أجسادهم مغطاة بشعر طويل فضفاض ولكن رؤوسهم صلعاء، وتبدو وجوههم الصلعاء تشبه الجمجمة تقريبا. وهذه القرود لها بشرة وجه شديدة الإحمرار لامعة، وتختار الإناث التزاوج بناء على مدى إحمرار وجه الذكور. وتشير الدلائل إلى أن بشرة الوجه ذات اللون الأحمر الساطع هي علامة على الصحة الجيدة وتسمح بتحديد رفيق سليم. وتم العثور على الأوكاري الأصلع ذو البشرة القرمزية اللامعة بالقرب من المياه في غرب الأمازون في البرازيل والبيرو وكولومبيا وفنزويلا. وعادة ما تكون الأوكاري خاملة وصامتة في ظروف حديقة الحيوان، ولكن في البرية تكون رشيقة ونشطة وقادرة على القفز لأكثر من 6 أمتار. ويتنقلون عبر الغابة ويتحركون في الفروع السفلية للأشجار. وتتغذى قرود الأوكاري القرمزية على الفاكهة والمكسرات والبراعم والأوراق. رقم 8. الكراكن العملاق. وهو كائن في الفولكلور النرويجي عبارة عن وحش بحري، ويقال أنه يسكن سواحل النرويج وأيسلندا. ويقال بأنه كان يجعل المياه داكنة بإخراجاته، مما يعتقد بأن الأسطورة مستوحاة من كائنات كالحبار العملاق الحقيقي. فالكراكن هو أخطبوط عملاق يعيش في المياه ويرهب النرويجيين منذ القرن 12. ويحكى أن لديه عينان كبيرتان ومخالبه تمكنه من التقاط أكبر السفن البحرية. وشبهه البحارون على أنه في الحقيقة أخطبوط أو حبار عملاق. وصرح بعض النرويجيين القدماء أنهم عثروا على وحش عملاق، وكان يصل طول أذرعه إلى 30 مترا ويزن أكثر من 10 أطنان. واعتبروا أن الكراكن من الوحوش البحرية الكبيرة. وقامت كثير من الأعمال الأدبية والخيالية عن هذا الوحش ذو الحجم المخيف. والحقيقة أن هذه الأساطير مبالغ فيها كثيرا، فيمكن أن يكون الكراكن هو نفسه الحبار العملاق الحقيقي الذي يعيش في الأعماق، والذي قد يصل طوله إلى 20 مترا، وهو أمر يعد وجوده طبيعي في أعماق المحيطات. رقم 7. تنين البحر الأزرق. تنين البحر الأزرق أو البلوكي الأطلسي هو نوع من الحيوانات الرخوية البحرية ذات اللون الأزرق، وتمضي حياتها تطفو على السطح بسبب وجود كيس مملوء بالغاز في معدتها. ويصل الحجم العادي لهذا النوع إلى 3 سنتيمترات تقريبا.
ولون تنين البحر من الرمادي الفضي على جانبه الظهري والأزرق الداكن، وكما لديه خطوط زرقاء داكنة، وله 6 زوائد تتفرع في شكل شعاعي، ولديه عضو يستخدم في التغذية يشبه اللسان به أسنان مدببة مسننة، وتم العثور عليه في شرق وجنوب أفريقيا وفي المياه الأوروبية والساحل الشرقي لأستراليا. ويفترس تنين البحر الأزرق غيره من الكائنات البحرية الأخرى الأكبر حجماً، وغيرها من السيفونوفورات السامة، وتخزن التنانين الزرقاء السموم في حويصلات خاصة فوق أسنانها، ويستطيع تركيز هذه السموم وإنتاج نوع أقوى من السم، ويستخدمه كدفاع ضد الحيوانات المفترسة. وقد يتلقى البشر الذين يتعاملون معه لدغة مؤلمة للغاية وخطيرة وتسبب الغثيان والتهاب الجلد الحاد. وتعد التنانين الزرقاء من الكائنات المخنثة، فهو يحتوي على أعضاء تناسلية مذكرة ومؤنثة. رقم 6. كلاب الطين البحرية. كلاب الطين البحرية هي نوع من السمندل، وتعيش أسلوب حياة مائي بالكامل في الجزء الشرقي من أمريكا الشمالية، في البحيرات والأنهار والبرك. وتعتمد كلاب الطين على الخياشيم الخارجية كوسيلة أساسية للتنفس، نظرا لأن تنفس الجلد والرئة وحده لا يكفي لتبادل الغازات. ويمكن أن تنمو بطول متوسط يبلغ 33 سنتيمترا، على الرغم من الإبلاغ عن عينات تصل إلى أكثر من 2 مترين. وتعد كلاب الطين كائنات ليلية ولا تخرج أثناء النهار إلا إذا كانت المياه التي تعيش فيها عكرة. وتمتلك الكلاب الطينية أيضا أطرافا صغيرة مفلطحة، ويمكن استخدامها للمشي ببطء على قيعان الجداول أو البرك. وهي مخلوقات آكلة للحوم وتأكل أي شيء يدخل في أفواهها، وعادة ما تفترس الحيوانات مثل الحشرات والرخويات والحلقيات والأسماك الصغيرة، والبرمائيات وديدان الأرض والعناكب. رقم 5. اللوفورين الأكبر. اللوفورين الأكبر أو طائر الجنة الرائع هو طائر صغير يبلغ طوله حوالي 26 سنتيمترا، والذكر أسود اللون مع تاج أخضر قزحي اللون وغطاء صدر أخضر مزرق، وغطاء أسود طويل منتصب يغطي ظهره. والأنثى طائر بني محمر مع برتقالي مائل للبني في الأسفل. وهذا النوع لديه عدد قليل بشكل غير عادي من الإناث، ولهذا فالمنافسة بين الذكور على التزاوج شرسة للغاية، وقد أدى ذلك إلى أن يكون لدى الأنواع واحدة من أكثر عروض التودد في عالم الطيور. فيجذب الذكر نظر الأنثى بأن يرفع رأسه المطوي من الريش الأسود، ودرع الصدر باللون الأزرق والأخضر إلى أعلى، وينتشر على نطاق واسع ومتناسق حول رأسه، مما يجعل المنظر الأمامي للطائر بشكل رائع. ورغم هذا فمتوسط الإناث يرفضن ما يقارب 20 من الخاطبين المحتملين قبل الموافقة على التزاوج. ويتواجد اللوفورين في جميع أنحاء الغابات المطيرة في غينيا الجديدة وفي إندونيسيا. وتتغذى اللوفورين على الفاكهة والحشرات الأكبر. وتم رصده أيضا وهو يفترس بعض الضفادع والزواحف والطيور الصغيرة الأخرى. رقم 4. الغزلان مصاصة الدماء، وهي بعض أنواع غزال المسك والماء، وتأتي مجهزة بأنياب حقيقية. وبسبب هذه الأنياب غالبا ما يشار إلى هذا الحيوان باسم الغزلان مصاصة الدماء. فلها أنياب طويلة وحادة وتتخطى الفك السفلي، ويتم تثبيت هذه الأنياب بشكل ظاهر. وفي المواجهات العنيفة يدفع غزال مصاص الدماء أنيابه للخارج، ويسحب شفته السفلية لتقريب أسنانه من بعضها. فأنياب الغزلان تستخدم في الغالب كأسلحة من قبل الذكور المتنافسين، والذين يتنافسون على الأراضي والوصول إلى الإناث المتكاثرة. ويحاول كل منهما جرح الآخر على رأسه أو كتفيه أو ظهره، عن طريق طعن أو تمزيق أنيابه العلوية. وينتهي القتال من قبل الخاسر، الذي إما أن يمد رأسه ورقبته على الأرض، أو يدير ذيله ويتم طرده خارج المنطقة. ونادرا ما تكون المعارك مميتة، ولكنها قد تترك الخاسر منهكا إلى حد كبير. ومعظم الغزلان ذات الأنياب سرية للغاية، ومن غير المحتمل أن تراها في العراء كثيرا. ومعظم الأنواع المتبقية من الغزلان ذات الأنياب المتبقية في العالم معرضة الآن للخطر بسبب الصيد الجائر وفقدان الموائل. رقم 3. الشيطان الشائك. الشيطان الشائك، والمعروف أيضا باسم شيطان الجبل والسحلية الشيطانية والتنين الشائك، وهو نوع من السحالي الصحراوية، ويتواجد عادة في الأدغال القاحلة والأماكن قليلة الأشجار، والصحراء التي تغطي معظم وسط أستراليا، حيث تتوفر التربة الرملية. ويبلغ طوله من 8 إلى 20 سنتيمترا، وكما أن لونه متداخل بألوان الصحراء، واللون الأساسي له هو البني ويميل إلى الصفرة. ويغطي جسمه نتوء وأشواك على الرأس والرقبة، وشكل الجسم مخروطي تقريبا، وهذا يساعد على إخافة المفترسات. وتكون الأنثى أكبر حجما من الذكر.
ويتميز الشيطان الشائك أيضا بأن له رأسا زائفا شوكيا على مؤخرة رقبته، وعندما يشعر بالخطر يقوم بإظهار الرأس الكاذب، ويظهره للتمويه ويخفي رأسه الحقيقي بين أرجله الأربعة. ويتغذى على النمل والحشرات الصغيرة، حيث بإمكانه أكل حوالي 5000 نملة في وجبة واحدة. رقم 2. دببة الماء بطيئة الخطى. بطيء الخطى ويعرف بالتارديبرادا أو دب الماء. ويتميز هذا الحيوان بأنه بطيء المشي وينتمي لرتبة الانسلاخيات. ويعتبر أيضا أقوى وأغرب حيوان في العالم. وهو حيوان صغير ويصل أقصى طوله إلى 1.5 ملم. وتعيش دببة الماء في البيئات البحرية وفي المياه العذبة أيضا. والتارديبرادا هو حيوان مجهري مزود ب8 قوائم تنتهي كل منها بمخالب. وله بعض الصفات الخارقة فوق العادة. ويستطيع العيش في الفضاء الخارجي. ففي عام 2007 أرسل في تجربة فضاء علمية. وبقي على قيد الحياة طوال فترة التجربة التي استغرقت 12 يوما. فهو يستطيع تحمل درجات الحرارة العالية. ويستطيع تحمل برودة شديدة لدرجات تحت مستوى الصفر. ويستطيع أن يعيش لمدة 200 سنة. ولم يتم العثور على أعضاء تنفسية لهذا الحيوان، ولكن يحدث تبادل الغازات من خلال جميع أنحاء الجسم. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة. ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. شوباكابرا. وتعني حرفيا مصاص الماعز، وهو مخلوق أسطوري في التراث الشعبي لأجزاء من الأمريكتين. ويأتي اسمه من عادة الحيوان حسب الشهود بمهاجمة وشرب دم الماشية ولا سيما الماعز. ويختلف الوصف الجسدي للشوباكابرا، فيعتقد أنه مخلوق ضخم الجثة وبحجم دب صغير، مع صف من الأشواك يمتد من الرقبة إلى قاعدة الذيل وفم يشبه فم التماسيح. وسجلت مشاهدات للشوباكابرا في بورتوريكو وحتى تشيلي. وتم رصده في دول خارج الأمريكتين مثل روسيا والفلبين. وقد تم التحقق من مشاهدات في شمال المكسيك وجنوب الولايات المتحدة. ووصف من البعض بأنه نوع يشبه الكلبيات مصاب بالجرب. وتم تسجيل أول هجوم في بورتوريكو في مارس عام 1995. وفي هذا الهجوم تم اكتشاف 8 خراف ميتة، وعلى كل منها 3 جروح في منطقة الصدر. وتم استنزاف الدم منها. وفي أبريل عام 2006 شوهدت شوباكابرا للمرة الأولى في روسيا الوسطى. وذكرت تقارير أن وحشا يقتل الحيوانات ويمتص دماءهم. فلقد قتلت شوباكابرا 30 خروفا واستنزف دمهما بين عشية وضحاها. وفي أواخر أكتوبر 2010 خلصت تقارير من جامعة ميشيغان في الولايات المتحدة إلى أن جميع شوباكابرا كانت ببساطة ذئاب قيوط مصابة بالطفيليات الجربية، والذي من شأنه أن يفسر معظم ملامح شوباكابرا، والتي عندها فراء قليل وجلد سميك ورائحة عفنة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.